بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم، ان شاء الله هاد la vidéo تطلع عليكم وانتم كامل بخير ومهنيين. المشتركين اللي التحقوا بالقناة مجددا نقول لكم مرحبا بكم، الدار داركم. المهم جيتكم اليوم بهذا la vidéo اللي فيها فايده للاخوات اللي راهم حابين يديروا مشاريع لهذا الصيف ان شاء الله ويسترزقوا على رواحهم. هذا المشروع يمشي يعني مطلوب بكثرة في فصل الصيف. كما راكم تشوفوا هذا كما نقولوا منها إعادة تدوير الكوفيرطات القدم، نعاودوا نغلفوهم ونخدموهم بساطات للدار باردين تاع الصيف، راكم تعرفوا غير حاجة خفيفة، ولا يعني نديروهم كمشاريع راهم مطلوبين بكثرة. كيما لهنا انا كنت راح نخدمهم للمراة هذه، يعني زبونه حبت تخدم زوج بساطات بهذا اللون القهوي هذا ال marron. شريت لها القماش من ال uni ومن ال imprimé، ودرت ثاني هذا في ال bleu في ال uni وال imprimé، وكاينين اللي راني حنخدمهم ليا للدار. يعني انا ننصحكم هذا المشروع والله غير مطلوب، ويعني تقدروا تخدموه. اي مبتدئة تحط راسها وعندها ماشينه في الدار رايحة تقدر تخدمهم وتعاود تجدد الكوفرطات تاعها ولا تخدم على روحها. كيما راكم تشوفوا لهنا جابت لي المراة كوفرطه قديمة. كما تعرفوا الكوفرطات يجوا شوية عندهم هذيك الحاشية خشينه، حكمتهم يعني عبرتهم، نحيت لهم كامل هذيك الزيادة. ال métrage نتاع البساطات يعني الحاجة اللي مليحة، يعني ال métrage اللي ننصحكم به متر على زوج مترات، يجوا كبار وافيين وملاح، ما ديروش قل من المتر في العرض. انا ما ننصحكمش هذيك تاع 80 سنتيم ولا يجوا صغار، ما يجوش بالطبع. اللي حبت تخدم خدمة بالطبع تتبعني ورايحه توفق فيهم ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا عبرت القماش ال uni. القماش ال uni دائما زيدوا مثلا في الطراف زيدوا هذيك 15 سنتيم ولا 10 سنتيم، هذه باش نخدموا بها الحاشية. نحطوا القماش ال uni الوجه للارض والقفا كيما نقولوا صد عندنا، ونزيدو نديرو الكوفيرطه بعد ما نكونوا يعني عبرناها متر على زوج مترات، وزدت la ouate كيما راكم تشوفوا، la ouate ثاني متر على زوج مترات، وال imprimé هذا اللي فيه les fleurs ثاني كيف كيف درتو متر على زوج مترات. صافي غير ال uni اللي يجي من التحت اللي نزيدو هذيك 15 سنتيم. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. voilà ونخدموا. تحبوا تخدموا يعني بالمساسك هذو الكبار، تحبوا تشدوا بيهم يعني تعاونوا رواحكم بيهم، ولا بالبرا هكذا تستخدموا برا كبيرة شوية مع الخيط عادي وال coup de fil، وانتي خدمتي يعني هكا باش تشديهم، باش كي تطلعيها في الماشينه تاع الخياطة تجيك سهلة الخدمة. voilà راني نخدم من لهنا. المهم انا insistيتكم الحاجة اللي ن insister عليها واللي ننصحكم بها، هذاك الزيادة يعني تاع القماش ال uni زيدوا حتى ل 12 سنتيم، هكا تكفي 10 حتى 12 سنتيم الزيادة هذه، باش من بعد نفينو بها الخدمة تاعنا. voilà تحكموا كامل الاطراف، تبداو تشدوا من الطرف كامل. هاهم ليكم هذو المساسك الكبار، ننصحكم تشرو paquet كبيرة وتخدموا بهم، يعني انا حتى ال couettes باش نطرحهم في الدار نلاخر بهم، يعني نشد بهم ويعاونوني. voilà هاي ليكم حكمتهم كامل من les côtés. voilà هكا باش ما يهرب لناش القماش، ونشدو كي la ouate كي الكوفيرطه كي القماش الفوقاني كي القماش التحتاني، معناه نشدو كامل كلش مع بعض. واللي يعني انا في الماشينات ال industrielles يعني الكبار، الماشينات الصناعية تقدري يعني تطرحي برك روحي معاهم غير بالعقل، بصح الماشينات الصغار ما ننصحكمش تكثروا، يعني ديروا غير الكوفيرطه والقماش ولا غير la ouate والقماش باش ما يعني تحافظوا على الماشينات نتاوعكم. voilà راني شديت كامل les côtés، راني نبين لكم باش تعرفوا كيفاش راني خادمتها. voilà هاوليكم، وهنايا راني رسمت يعني الرشمه اللي راني حابة نرشمها. voilà تبعتها كامل بالطباشير ولا بستيلو يعني ولا بالقلم رصاص. والحاجة اللي ننصحكم ثاني لازم توجدوها، هذو les porte-canettes لازم تكونوا عمروهم بزيادة باش ماشي في نص الخدمة. تصيبي روحك يعني ما زلتي مخصوصة la canette تخلص لك، تعاودي ثاني. voilà عمروهم وتريقلوا la machine تاعكم. كيما انا نديرها في الغرزه الكبيرة، ولا ديروها غير في الربعه، في الربعه تكفي، ربعه ولا في الغرزه الكبيرة كامل هكا باش تكون à l'aise. وترخفوا كيفاش يقولوا له البيت تاعكم هذاك، ترخفوه شوية من الفوق هكا باش تخدموا à l'aise. لهنا كيما راكم تشوفوا خلاص طلعتها على الماشينه. نبداو من الطرف. Bon المقطع هنايا راه شغل سبقت فيه، بصح راني نعاود نفهم فيكم. لهنا اللي ما تحب يعني تحب تعاون روحها ما ديرش غير المساسك. المبتدئات انا ننصحكم تخيطوا هكا باش ما تغبنكمش كي تطلعوها في الماشينه. لهنا هكا بغرزات كبار، يعني ماشي غرزات صغار، غرزات تكبروهم وتشدوهم كامل طرف طرف. تشوفوا انا هنايا بالمهرز نحب نعاون روحي بحاجة ثقيلة، يعني ديروا في الكوتيات حوايج ثقال هكا باش تساعدكم في الخدمة ما يهرب لكمش القماش. كيما راكم تشوفوا لهنا احكمتها كامل من الاطراف وطلعيها في الماشينه. والماشينه تاعك دائما كنصيحه ما تخليهاش حدا الحيط، معناتها تجبديها لعندك باش تخلي لي تاع البساط تاعك. هذه presque نفس الخدمة اللي نخدموا بها les couettes كي نطرحوهم في الدار. Voilà انا هنايا بعدت بواحد 10 سنتيم هكاك ولا 8 سنتيم عفوا، درت اطار وتبعتو يعني بالعقل، روحوا معاها غير بالعقل. ودائما ديروا يدكم خطره على خطره، مشوا واحد 10 سنتيم ولا بالماشينه وتعاودي تسقمي القماش تاعك، يعني تفيريفيه est-ce que راهو من تحت مليح، يعني ماهوش كيما نقولوا مرجول ولا راهو القماش يعني تكعبر لك ولا. Voilà ها هي ليكم، قلت لكم درت حوالي 10 سنتيم ولا 8 سنتيم. نديرو هذاك الاطار اللي على الطرف، نروحو معاها بالعقل كي نلحقوا للكوانه يعني للطرف للزاويه، نخلو البرا يعني الداخل، ونعاودو نرفدو البيت بيتش. Voilà نرفدو الرجل تاع الماشينه وندورو البساطة تاعنا. بهذه الطريقة نروحو نكملو كامل يعني ال dessin اللي رانا دايرينو في البساطة تاعنا. انا درت يعني غير خطوط مستقيمة، ننصحكم يعني ما ديروش اشكال زعما دائريه ولا تغبنكم بزاف، parce que هذوك الاشكال يعني كي يكونوا دائريه وكامل هذوك يخدموهم في الماشينات الكبار، يعني اللي مختصين يعني في التطراح. بصح هذو اللي نطرحوهم احنا في الدار هكذا نديرو غير خطوط مستقيمة هكا باش تساعدنا في التطراح. وكي نلحقوا للوسط كيما كنتو تشوفوا voilà نعاودو نلوو هذيك الجهة يعني اللي كونوا خدمناها، ندوروها بهذاك الشكل هكذا، ندخلوها في يعني داخل الماشينه ورانا نكملو بالعقل. Voilà ودائما في كل بداية لازم زعما ما تنساوش هذيك ال point d'arrêt، يعني مهمة باش البساط تاعكم تكون الخدمة متقونه وتكون الخدمة يعني متينيه، حاب يقول مع الوقت ما تروح لكمش. Voilà بعد ما ديري الاطار هذاك اللي في الطرف اللي قلت لكم تاع 8 سنتيم ولا حوالي 10 سنتيم، هذاك الاطار يعني راح يعاونكم. ومن بعد تهبطوها تزيدوا يعني في الوسط هذيك الخدمة اللي خدمناها من الاول بالبرا والخيط ولا بالمساسك، نزيدوا دوك المساسك نديروهم في الوسط. Voilà كيما راكم تشوفوا انا دوكا راني طرحته كامل في الوسط. يبقى لنا la finition نتاع les côtés، هذيك الحاشية اللي كانت زيادة. شوفوا كيفاش نخدموها، ندوروها على الطرف ونخدموها على شكل biais هكذا باش تجينا واحد la finition شابه والخدمة تخرج لنا بزاف متقونه كيما راكم تشوفوا. Voilà وتروحوا معاها كامل بالعقل. وكل ما يعني تبغوا تخدموا خدمة كيما هذه ننصحكم تعاودوا تهبطوها في الارض وديروا لها كيما انا هكذا سقمتها ب les épingles هكذا باش تجيني الخدمة سهلة. تعاونوا بالمساسك ولا ب les épingles هكذا تعاودوا تخدموا بهذه الخدمة. Les épingles ننصحكم بزاف مع المساسك يعاونوكم. Voilà كملوا كامل هكا بهذا الشكل. دوكا رانا في la finition، روحوا معاها بالعقل. هذاك البساط الاول كنت كملته ولا راني في البساط الزاوج، خدمت الاول وزدت الزاوج بنفس الطريقة هكذا كما قلت لكم. الوجه يبقى للارض والقفا داير عندنا، ونزيدو la ouate وال couverta. ونزيدو يعني اللي يكون الوجه يعني الزين تاعو لعندنا. voilà هكذا راني نعاود نفهم فيكم باش يعني تفهموها مليح مليح. وخدموا في بلاصة يعني ال chambre تكون فارغة هكذا باش تعطي لكم زعما لي تاع مليح في صوالح كيما هادو. هذه هي. وتطرح دائما قلت لكم روحوا معاه غير وحده وحده، يعني ما تتقلقولهاش، وكل ما تمشوا هذيك شوية ديري يدك من تحت وزيدي voilà كيما راكم تشوفوا هكذا بهذه الطريقة، يعني تفيريفي الخدمة تاعك، ماشي تروحي كامل راكي تخيطي وما على بالكش est-ce que من تحت راهي تخيط لك مليح ولا لا لا. بهذه الطريقة نكملوهم. voilà تخرج خدمة متقونه وواحد البساطات ما كيما نقولوا شابين ومتقونين ومطلوبين في هذا الفصل تاع الصيف. ننصحكم بهم كمشاريع، يعني ديروا كاش page ولا اطرحوا يعني هكذا اللي حبت تخيط بساطات تاع الدار باب ديال فصل الصيف تتصل بكم وتتواصل معاكم، يعني تقيموا خدمتكم. voilà الا جابت لكم الزبونه السلعة تزيدوا يعني حق الخدمة تاعكم حوالي 70 80 يعني لكل بساط. هذه هي كما راكم تشوفوا النتيجة النهائية تاع البساطات تاعنا، خرجوا ما شاء الله متقونين، خدمة متقونه، بساطات تاع الصيف مطلوبين في هذا الصيف بكثرة. المهم ان شاء الله يكون عجبتكم الخدمة وعجبكم الفيديو، وان شاء الله يا ربي الاخوات يستفادوا من هذا الفيديو ويجربوا ان شاء الله وينجحوا في الخدمة نتاعهم. إلى هنا أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.